اخوان السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ نتمنى يكون كلشي بخير وعلى خير. في هذا la vidéo غادي يكون سريع، فقط بغيت ن partager معكم يعني الفرحة ديال اول بيضة ديال القطيع ديال الاسترالوب. يعني كما كتعرفوا يعني الروتين ديال الصباح، فاش دخلت باش نقي ليهم الدنيا ونضيف ليهم الماكلة الا ما كانش عندهم، لقيت واحد جوج ديال الدجاجات، ردة الفعل ديالهم بحال كتقول انا باغيين يعدلوا واحد العش باش غادي تبيض. انا كنت كنقول مازال شويه، لان كما كتشوفوا القطيع دابا دخل في المرحلة ديال البداية حتى الحضانه، يعني فاش غادي يبيضوا انا ما كنتش مصايبه، ولكن فاش شفت ديك جوج دجاجات بحال كيقلبوا على العش ديالو، مشيت بالزربه صيبت لهم واحد جوج ديال العشاش، واحد هنا واحد هنا. هذا اللي بيضت فيه، اما الاخر هذه اول بيضة ديال القطيع ديال الاسترالوب. يعني الحمد لله النتيجة بقات كتبان. انا كما قلت لكم ما كنتش دايرة بالحساب على اساس غادي يبيضوا في هاد الوقيته، قلت تيصايبوا الريش ديالهم مزيان. كما كتشوفوا هذا هو المسرح ديالهم، يعني مازال كتبان عليهم الاثار ديال البداله. mais الحمد لله دابا يا وضعوا اول بيضة، يعني دابا دخلنا للمرحلة ديال الانتاج من بعد واحد 7 شهور ولا 8 شهور ديال الانتظار. mais دابا الحمد لله كاين الانتاج، ولكن العلامة ديال على اساس غادي يبداو في الانتاج. هذا كيعطيك عاوتاني واحد الصورة ديال ان تزيد تكبر في القطيع، اولا تفكر انك تضيف سلالة اخرى جديدة. وهذا هو الخيار اللي غادي نمشي ليه ان شاء الله، وانني غادي نشوف السلالة وحده اخرى باش نخدم عليها من ال zéro، يعني من البيضة حتى كنوقفها حتى كنوجدها باش انك تبقى تنتج. هذا القاطع اللي كتشوف هو انا فقصتو عندي بالفقاصه، كنت déjà دايرة مع الخليط ديال السلالات، ولكن فاش كبروا عزلت الاسترالوب بوحدو، والخليط راه هو عندي في ال cour مع الدجاج. دابا ان شاء الله كنفكر على اساس نزيد واحد السلالة وحده اخرى من بعد ما شفت النتيجة ديال هادو. ومازال الحمد لله غادي تفوت هاد المرحلة ديال البداله، ديك الساعات ممكن تشوف تقدر انك تقيس الانتاجية ديال الدجاج ديال الاسترال. بالنسبة ديال الوزن يعني كاين الوزن، غير بالنسبة للبيض يعني انا قلت لك مازال غادي نشوف من بعد ما تدوز هاد المرحلة ديال البداله غادي نشوف الانتاجية ديال البيض كيفاش داير. نتوما كتعرفوا يعني من البداية ديال القناة انا ما كن partage شي حاجة الا وكنقوم بالتجربة ديالها، يعني فاش كنشوف التجربة ديك الساعات انا غادي ن partager معكم. مازال ان شاء الله فيديوهات جايين في الايام اللي جاية. غير ما تنساوش ديروا abonner باش يوصلكم الجديد، والى عجبكم الفيديو ديروا j'aime، وان شاء الله ما يكون غير خير للجميع ان شاء الله، ونتمنى التوفيق للجميع. ساعتكم سعيدة ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.